مهاجم قوي وقناص وسريع على قائمة المفاوضات للنادي الأهلي وعلى رادار النادي الأهلي. مش بس كده، لا كمان اللاعب بفرمان وبتوصية خاصة جدا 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 من كولر لإدارة النادي الأهلي: هاتولي اللاعب ده، لو حتى هيكلف خزينة النادي الأهلي 4 مليون دولار. أنا عايز اللاعب ده ومتمسك بيه، وشايف إنه هو مهاجم 9 جيد جدا وهيفيد النادي الأهلي وهيلبي طموحات جماهير النادي الأهلي. إيه الموضوع بالظبط؟ لعبنا على مدار الفيديو اسمه كيرز بيديا، مواليد 5 مارس 1996، يعني عنده حوالي 27 سنة. طوله بسم الله ما شاء الله 1.90 متر، من كوتوفوار العاصمة أبيجان، ولكن بيحمل الجنسية الفرنسية نظرا لأن بيديا هاجر لفرنسا وهو سنه صغير. عايز أقولك إن هو لعب في أكتر من نادي ومن أكتر من بوابة. لعب في نادي اسمه تروا، ولعب في نادي اسمه فيرست، ولعب في نادي اسمه شارل، ولعب في نادي الاخير اللي هو بيلعب فيه حاليا اسمه سيرفت. اللاعب بدأ وهو صغير جدا. عايز اقولك ان اللاعب ده جايبها من تحت خالص، من تحت قوي، من قطاع الناشئين من فريق اسمه تروا الفرنسي للناشئين. عايز اقولك ان هو لعب 39 مباراة، سجل 16 وصنع 5، بمعدل دقايق وصل ل 3555 دقيقة. وده بالنسبة للاعب لسه سنه صغير وبيلعب في فريق ناشئين في الدرجة الثانية حاجة هايلة جدا وحاجة مذهلة جدا. بالنسبة للتألق والتوهج اللي قدمه برفقة نادي تروا، بيصعد عشان يلعب في الفريق الدرجة الأولى. طبعا بعد التوهج والتألق ده بيلعب مع الفريق الأول 20 مباراة، قدر يسجل خلالهم 7 أهداف. طبعا بعد المستوى الهزيل اللي قدمه رفقة الفريق الأول، يطلع إعارة للدوري البلجيكي من بوابة نادي اسمه تشارل البلجيكي في موسم 16-17. عايز اقولك ان هو لعب في مختلف المواسم 85 مباراة، بمعدل دقايق وصل ل 4200 دقيقة، يعني حوالي تقريبا شارك في اكتر من 42 مباراة، سجل 9 اهداف وصنع 6 اهداف. ايضا مستوى كان هزيل جدا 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 للاعب. اللاعب قيمته التسويقية على حسب ترانزفير مارك هي 2 مليون دولار. لو هنتكلم على اللاعب ده فهو لاعب قوي وعنيد وطويل، التحاماته قوية جدا، لاعب بيضغط على الخصم وعلى مدافعين الخصم بشكل كبير، لاعب اسمه صائد الأخطاء. عشان ينتقل كيرز بيديا إلى الدوري الفرنسي مرة أخرى، ولكن المرة دي من بوابة نادي اسمه سوشو الفرنسي اللي تأسس سنة 1928 وبيلعب في الدرجة الثانية. عايز أقولك إن هو شارك في 20 مباراة بمعدل دقايق 855 دقيقة، سجل 10 أهداف وصنع 3 بمعدل 10 مباريات في الموسم. عايز اقولك ان هو اللاعب ممكن تكون ارقامه مش احسن حاجة ومش الارقام الواو ومش الارقام المذهلة، لكن هو لاعب فعلا قوي ولاعب هيدرز ولاعب ممتاز جدا جدا ولاعب هجام على المرمى ولاعب بيعرف طريق الشبكة كويس جدا جدا جدا. لكن هنعذر اللعيب لاسباب كتيرة. اولا عدد الدقايق اللي شارك فيها ما كانتش كتيرة قوي. يعني عايز اقولك ان هو شارك بس في مسيرته كلها في اكتر من 222 دقيقة، ده على حسب الترانزفير مارك، سجل 44 وعمل 11 اسيست بمعدل دقائق 11205 دقيقة، وده معدل قليل جدا يحظى عليه مهاجم لسه سنه صغير وقوي وعنيد زيه. فمعنى كده ان احنا ما نقدرش نحكم على اللعيب من خلال ارقامه حتى وان كانت الارقام هزيلة، لكن نقدر نحكم عليه لما يجي لمدرب زي كولر ويلعب مع تيم وجيم زي النادي الاهلي ويلعب في ايقاع مباريات تقيلة زي اللي هياخدها النادي الاهلي اذا كان في الليج الافريقي او في كاس العالم للاندية او برضو في الدوري المصري. واحد زي كولر مع لعيب زي ده هيقدر يطور من مستواه، هيكون نضج بشكل اكتر، هيكون فائد للفريق بشكل اكبر واكبر واكبر.
اما بالنسبه لبيديا في الموسم الحالي اللي هو بيقضيه برفقه نادي فيرست السويسري في الدوري السويسري، فانا عايز اقول لك ان هو لعب 22 مباراة، سجل 12 هدف وعمل 3 اسيست. لو لما نيجي نقسم اهداف بيديا في الموسم ده هتلاقي ان هو جايب 4 اهداف بقدمه اليمنى و8 بقدمه اليسرى و2 ضربات جزاء وهدفين من ضربات جزاء. كريس مهاجم 9 من المواصفات اللي كولر طلبها، مهاجم 190 سنتي، كورته حلوة جدا جدا جدا، لاعب بيلعب وظهره للمرمى، بيتحرك وبيلتحم في الكرات الهوائية. لكن اللعيب ده وعايز اقول لك ان هو لم يسجل برأسه سوى غير هدفين فقط لا غير. يعني عايز اقول لك لعيب طوله 190 وبيجيد الالتحامات في منطقة ال 18 بالذات، ما سجلش غير هدفين براسه. لو هنتكلم على أهم ما يميز اللعيب، أولا هو سنه صغير، ثانيا طوله 190، ثالثا لياقته البدنية عالية جدا جدا، قوته البدنية ممتازة، لعيب سريع جدا، لعيب سريع فعلا، لعيب قوي في الالتحامات، لعيب ذكي في تحركاته. عايز اقول لك ان هو بيتحرك من غير كرة بشكل مرعب جدا جدا. لعيب او مهاجم محطة. يعني ايه مهاجم محطة؟ مهاجم تقدر تبني عليه اللعب، هو مش بس مجرد لعيب كلاسيكي في ال 18 بتجيله الكرة بيسجل، لا ده هو لعيب محطة بتقدر تبني عليه اللعب، لعيب تحركاته من غير كرة بيقدر يخلق من خلالها فرص تسجيلية وتهديفية لزمايله. لعيب التصويب على المرمى عنده هايل جدا، لعيب الارتقاء بسم الله ما شاء الله عنده عالي، لعيب قوي في الالتحامات، لعيب اسمه متصيد لاخطاء المدافعين، بيضغط وبيعمل كومباكت على المدافعين بشكل قوي جدا عشان يتصيد اخطائهم. لكن اهم عيوبه ان هو لبنيته القوية والطوله 190 بيعمل انذارات واخطاء كتيرة جدا. انا عايز اقولك ان هو واخد 20 انذار بس، واخد طردين، ودي حاجة سيئة جدا لازم يشتغل عليها كولر والجهاز المعاون للعيب في حالة ان اللعيب وصل الى القلعة الحمراء ان شاء الله. بالنسبة للنادي الأهلي أنا شايفه إن هو لعيب ممتاز جدا، لعيب هيدرز ولعيب هجام على المرمى، هيفيد النادي الأهلي ويلبي طموحات جماهير النادي الأهلي. هو أنت بتتكلم في 2 مليون دولار، يعني قيمة تسويقية مش عالية قوي، النادي الأهلي يقدر يجيبه، هيتحسن وينضج مع النادي الأهلي ومع كولر وطريقة كولر. هو على فكرة مناسب جدا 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 للطريقة اللي بيلعب بيها كولر. ده كان كل حاجة عن اللاعب، انا قلت يعني رأيي البسيط المتواضع في اللاعب، مستني ان انت تقول لي رأيك في التعليقات، وهل اللاعب فعلا من خلال ارقامه ومميزات والفيديوهات اللي اكيد هتتفرج عليها بعد الفيديو ده مناسب للنادي الاهلي ولا لا.